التليفون الأعظم والأقوى في تاريخ شركة شاومي حتى يومنا هذا، شاومي 12 اس الترا الجديد او 12 اس الترا الجديد. هنستعرضه النهارده مع بعضينا. تابعوا الحلقه لغايه نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون دوت، وتعرفوا نقاط الثلاثه الاقوياء اللي شاومي اعتمدت عليهم عشان تقول ان التليفون بتاعها ده هو الاعظم والاقوى في تاريخ شاومي الجديد. تابعوا معانا الحلقه لغايه النهايه عشان نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده، شاومي 12 اس الترا الجديد. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه فاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. اسمحوا لي معلش النهارده الحلقه هتبقى كبيره شويه، مش صغيره زي كل حلقه، لان فعلا كميه المعلومات وكميه نقاط القوه في التليفون اللي معانا النهارده من شاومي اللي هو 12 اس الترا فعلا تخلينا نفرد للحلقه النهارده وقت، او نديلها وقت عشان نقدر نجمع او نقول نقاط القوه الثلاثه اللي في التليفون دوت، الا وهي الشاشه والكاميرات والبطاريه. بس قبل ما ابتدي اتعامل او اتكلم او اراجع التليفون اللي معانا، مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش في السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول في ساعتها. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من جوميا ومن امازون لبعض المعدات عليها اوفرز. خشوا خدوا فكره واشتروها لو عجبتكم دعما للقناه. يلا بينا نستعرض النهارده التليفون اللي معانا النهارده، شاومي 12 اس الترا الجديد، اقوى واعظم ما قدمت شاومي حتى الان. يلا بينا. طيب مبدئيا كده، هو التليفون تم الاعلان عنه في 4 يوليو 2022، ابتدى يطرح للبيع في 9 يوليو 2022 خارجيا وفي الصين، ولكن في مصر لسه حتى الان لم يتم الاعلان عنه رسميا امتى هينزل لمصر. بالنسبه لابعاد التليفون ده 163.2 في 75 في 9.1 ملم. الوزن للتليفون ده 225. بالنسبه لطبقه الحمايه الاماميه هتبقى جوريلا جلاس فيكتس. اما من الظهر فهينزل التليفون دوت بنوعين، نوع اللي بيسموه الكاو ليذر او السيليكون ليذر، اللي هو مقاوم للغبار وللميه، وده اول مره يصدر فيه تليفون من التليفونات على مستوى العالم، وشكله شيك قوي، لونه بلاك او اسود. والنوع الثاني عامل زي الشموا كده او مقارب ليه باللون الاخضر الزيتي الغامق. الفريم طبعا هيبقى من الالومنيوم، والتليفون دوت بيدعم تركيب شريحتين اتصال، ومدعم بالمعيار اي بي 68 المقاوم للاتربه وللميه، لعمق بيوصل لمتر ونص لمده 30 دقيقه. نيجي بالنسبه للشاشه ونستعرض النقطه الاولى القويه في التليفون دوت، فهتيجي من نوع الاموليد ال تي بي او 2، مدعم بمليار لون، 120 هرتز، وبيدعم الدولبي فيجن، بيدعم الرؤيه في الاتش دي ار ال 10 بلس، والنتس بيوصل ل 1500 نتس. مساحة الشاشة مش الكبيرة قوي، ولكن برضو رائعة، 6.73 انش بقوة استحواذ 89.3%. ريزوليوشن الشاشة ديت 1440 في 3200 بكسل، بقوة استحواذ او قوة رؤية 521 بكسل بير انش. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا هتبقى كورنينج جوريلا جلاس فيكتس. نيجي بالنسبه للاوبريتنج سيستم او نظام التشغيل، هيبقى اندرويد 12، بيدعمه بواجهه الام اي يو اي 13، والتليفون ده هيبقى فيه 3 بروسيسور او 3 معالج. المعالج الاولاني بتاعنا اللي خاص بالاداء انا هستعرضه دلوقتي، اما المعالجين التانيين فهستعرضه لما نيجي نشرح البطاريه عشان هو خاص بالبطاريه اكتر. هيدعموا كوالكوم سناب دراجون 8 بلس الجديد، جين 1 او الجيل الاول، ده المعتمديه بتاعته 4 نانومتر.
زي ما احنا عارفين البروسيسور ده ثماني النواه او اوكتا كور. النواه الرئيسيه او الكاستم بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه هتبقى بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710 ده المسمى بتاعها. اما بالنسبه للاربع انواع الموفره للطاقه فهتبقى بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510 وده المسمى بتاعها. الجي بي يو او وحده الرسوميات هتبقى ادرينو 730. للاسف التليفون ده ما بيدعمش وجود كروت الميموري، ولكن بينزل بذاكره 256 و512 جيجا بايت. نوع الذاكره دي هتبقى اليو اف اس 3.1. اما الرامات فهينزل بنوعين من الرامات، 8 جيجا بايت رام او 12 جيجا بايت رام حسب اختيار حضراتكم للتليفون اللي انتوا هتبقوا عايزين تشتروه. هنخش دلوقتي على الكاميرات، والكاميرات دي نقطة القوة الثانية. مبدئيا كده الكاميرات مدعمة من شركة لايكا وشكلها شيك قوي. عبارة عن الظهر بتاع التليفون مربع وفي دايرة بارزة محاطة بإطار من الذهب بعيار 23 زي ما بيقولوا في الإعلان أو المؤتمر بتاعهم. والكاميرات اللي موجودة هي 4 أنواع من الكاميرات. الكاميرا الرئيسية اللي هي الوايد أو العريضة هتبقى البكسل بتاعها من 50.3 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.9 مدعمة من سنسور من سوني 1 انش، وده أقل سنسور موجود في السوق وأغلى سنسور كمان. طيب بيعمل إيه السنسور ده؟ انتوا عارفين عشان لقطة الصورة لازم العدسة تفتح وتقفل، فده بيفتح ويقفل في جزء بسيط جدا من الثانية تقدر تلتقط بيه الصور المتحركة وكأنها ثابتة بالظبط. فكاميرات من النوع القوي جدا. لو اتيحت لنا الفرصة ان احنا نجرب التليفون طبعا ونجرب الكاميرا دي هنجربها ان شاء الله لحضراتكم. زي ما انا قلت فتحة عدسة 1.9 بيدعم بالدايركشنال بي دي اي اف ليزر اوتو فوكس والاو اي اس اللي هو الثبات الالكتروني بتاع الصوره. الكاميرا الثانيه البريسكوب التليفوتو هتبقى 48 ميجا بكسل فتحة عدسه 4.1 بتدعم البي دي اي اف والاو اي اس اوبتيكال زوم 5 اكس اوبتيكال زوم. الالترا وايد اللي موجوده دي 48 ميجا بكسل فتحة عدسه 2.2 دي ديول بيكسل بي دي اف وبتدعم 120 الكترونيك بيكسل اكس بيكسل، وده معناه ان هي التقارب بتاعها او تقريب الكاميرا رائع جدا. الكاميرا الرابعه تي او اف ودي 3 دي ديبث او عزل، ودي رائعه جدا في التصوير وفي عزل الالوان تماما. زي ما احنا قلنا العدسات او الكاميرات دي مدعمه من شركه لايكا دول ال اي دي فلاش، في 2 فلاش بيدعموا تصوير الاتش دي ار والبانوراما. وفي طبعا سيستم او بروجرام في التليفون من شركه لايكا، عايز تشغله او قابل ان هو يتشغل تشغله، مش عايز تشغله وتخليه مقفول برضو ليك الاختيار اثناء تشغيل الكاميرات في الاوبشن بتاع الكاميرات. تصوير الفيديو بيوصل ل 8K بفريمات 24 فريم بير سكند، وتقدر طبعا تشوف الفريمات ديت بتدعم الاي اي اس والدولبي فيجن اتش دي ار 10 والبت، والريكورد او التصوير بيوصل ل 4K بفريم 1080 بكسل. نيجي بالنسبة للكاميرا السيلفي فهي في المنتصف في الأعلى 32 ميجا بايت فتحة عدسة 2.5 ودي عريضة وللأسف ما اتكلموش عنها في المؤتمر برضو، دي حتة نقطة ضعف بالنسبة لشاومي. بتدعم تصوير ال HDR والبانوراما. أما الفيديو فبتدعم تصوير لغاية 4K بالنسبة لتصوير الفيديو. اللاود سبيكر من اسفل للاعلى هو استيريو وللاسف ما بيدعمش تركيب الجاك اللي هو 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن اللي موجوده في التليفون دوت، فحدث ولا حرج باحدث حاجه طبعا طالما ده اعلى فئه في التليفونات اللي نازله من شاومي. الواي فاي باعلى حاجه، البلوتوث بفيرجن 5.2، الجي بي اس موجود بالتراي باند ثلاثيه، الان اف سي موجود والانفراريد طبعا موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من النوع تايب سي 2.0. السنسورز موجوده كلها بالكامل. بصمه اسفل الشاشه، وزي ما انا ذكرت موجود كل السنسورز اللي في اي تليفون فلاج شيب.
نيجي بالنسبه للبطاريه، كنت قلت لحضراتكم ان التليفون ده مجهز باتنين بروسيسور، واحد اسمه السيرج بي 1 وده خاص بالفاست شارجنج عشان يقلل الحراره اثناء الفاست شارجنج ويدي اداء قوي للبطاريه. بيدعم البروسيسور الثاني اللي هو السيرج جي 1 اللي بيدعم البطاريه ونظام التبريد فيها. نظام التبريد فيها من النوع الحديث اللي بيقلد فيه ورق الشجر، فبيوزع المية داخل القنوات على البطارية، بيساعد اكتر على التبريد مع تناسق وتناغم الاتنين بروسيسور الموجودين، بيدوا افضل اداء زي ما ذكر في المؤتمر بتاعهم، افضل اداء للبطارية بحيث ان هو يفضل معاك لاطول فترة بدون سخونية مع اقصى استخدام للبروسيسور المعالج السناب دراجون اللي موجود في التليفون. البطارية 4860 ملي امبير، معاه فاست شارجنج 67 واط، وكلنا كنا مستنيين ال 120، ولكن طبعا هم اكيد حاطين ال 67 واط عشان الحراره وحل مشكله الحراره اللي هي كانت دايما عاده في تليفونات شاومي، فما رضوش يحطوا ال 120 واط. ولكن اكيد طبعا بعد كده في الفيرجنز الجديده اللي هتنزل ان شاء الله السنه الجايه واللي بعدها اكيد هيدعموا، مع طبعا تحديث طبعا البروسيسورز الموجوده جعل اداء البطاريه في حاله افضل. اكيد طبعا هتلاقوا في الشواحن الاعلى ديت بيشحن 100% تقريبا في 40 دقيقه و50% في 15 دقيقه تقريبا. الفاست شارجنج الوايرلس هيبقى 50 واط، والريفيرس وايرلس او الشحن العكسي هيبقى 10 واط، وطبعا بيدعموا الكويك تشارج 4 والباور ديليفري 3. زي ما انا قلت بينزل منه البلاك والدارك جرين او الاخضر الغامق. سعر التليفون بالدولار تقريبا 1050 دولار، ده غير الجمارك والضرايب في مصر ان نزل. تقريبا هيبقى 19000 جنيه، وده سعر قليل بالنسبه للفئه دي في الفلاج شيبس الموجوده على مستوى العالم كله. فلو نزل مثلا بالضرايب والجمارك قول هيوصل مثلا 22 23، سعر قليل بالنسبه مقارنه بالموبايلات اللي موجوده في السوق الفلاج شيب. يا رب اكون بالمعلومات البسيطه قدرت اوضح قوه التليفون دوت الاحدث والاعظم والاقوى في تليفونات شاومي حتى الان في تاريخها بالكامل، وتكونوا استفدتوا يا رب عشان تقدروا تقرروا اذا كنتوا هتشتروه ولا لا. مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. وبصوا في صندوق الوصف هتلاقوا فيه اللينكات بتاعه جوميا وامازون، خدوا فكره عن المعدات، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.